السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم. اليوم عندنا واحد الطريقة جديدة كيفاش نردوا الرويده ديالنا، العجلة ديالنا جديدة. كنحتاج واحد السطل نديرو فيه شوية الماء وشوية الصابون البلدي، كنخليوه حتى كيذوب ديك الصابون البلدي، وكنجيب واحد الشيته وكنحكو الرويده، كنحكوها مزيان بالشيته، نبقاو نحكو فيها حتى كنحكوها كاملة. كنحكو مزيان بالشيته، ديك الوسخ اللي فيها كامل كيحيد، كترجع جديدة. صافي من بعد ما كنغسلوها مزيان، كنحكوها، ملي كنكملوها كنزلوها فواحد البلاصة الشمس، وما كنغسلوها لا بالماء لا بوالو، كنخليوها هكا كترجع جديدة. هاد الطريقة كما كتشوفوا طريقه ناجحة 100% وكتعطي النتيجة، نتيجة مزيانه صراحة بالتجربة. ما تنساوناش الاخوان بالدعم، وشكرا.